السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اول حاجة الاخوان، كنتمنى لكم رمضان مبارك كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة والتيسير يا رب. فكيف ما شفتوا في العنوان، اول حاجة غادي نهضروا على الامو تضامن وكيفاش نقدروا اننا ناخذوا شهادة ديال الامو تضامن بلا ما نحتاجوا اننا نديبلاصاو ولا نمشيو la CNSS ولا نمشيو للمقاطعه ولا حتى شي بلاصة، فقط غير من التليفون نقدروا نحصلوا على رقم التسجيل ديالنا بصندوق الضمان الاجتماعي فقط غير من الهاتف. كيف ما قلنا، غير خصك تكون مستفيد. يعني بالنسبة للناس اللي كان عندهم راميد، يعني مازال ما تسالاش، يعني مازال ما تسالات ليش مده الصلاحية ديالو، فراه غتكونوا مستفيدين 100% واخا ما يوصلكمش ال message في التليفون. فبلا ما تحتاجوا انكم تمشيو للضمان الاجتماعي، فقط شوف الراميد ديالك وشوفوا واش باقي الصلاحية ديالو ساريه المفعول، فراه غتدخل غتلقى راسك مستافد من النظام ديال امو تضامن. هنا عاوتاني بالنسبة للناس اللي كان الراميد ديالهم وفا ولكن هما تسجلوا في السجل الاجتماعي وتسجلوا ودفعوا طلب في الامو تضامن المقاطعة وعطاهم واحد ال reçu اللي خصهم يتسناو واحد 30 يوم، فمن بعد الاخوان ما كدوز ديك 30 يوم يمكن لكم تدخلوا غير من هنا بلا ما تحتاجوا تمشيو كيف ما قلنا للضمان الاجتماعي ولا تسناو يجيكم message. فدخلوا من هنا، الا كنتي مستافد راه غادي تاخذ رقم التسجيل، ما كنتيش مستافد فراه ما غاديش يعني يطلع لك رقم التسجيل وغادي يقول لك انك راك انت مازال ما استفدتيش من هذا النظام ديال الامو تضامن. فتبعوا معايا هذا الفيديو حتى الاخر، تبعوا معايا étape par étape باش كل واحد يقدر يفهم بزاف الحوايج اللي ما فاهمهمش، حيت بزاف ديال الحوايج غادي يكونوا في هذا الفيديو وغادي نشرحهم ب les détails في هذا الفيديو هذا. فقط تبعوا معايا حتى الاخر. كيف ما كتشوفوا، ما تندخلوش لل site ديال امو تضامن ولكن تدخلوا ل ma CNSS.ma. تندخلوا سيدي، فين كنمشيو؟ كنمشيو انا شخص مستفيد من امو تضامن، تنكليكو بحال هكا، تندخلوا هنايا رقم البطاقة الوطنية ديالنا، وهنا تندخلوا سيدي تاريخ انتهاء صلاحية البطاقة الوطنية للتعريف الالكتروني. تدخل هنايا تاريخ الصلاحية ديال la carte nationale، وهنايا تدخل شهر والنهار. فكيف ما كتشوفوا معايا الاخوان، تيبان لكم كاتب انا 30 6 1960. فبزاف ديال الناس شحال هادي ما كانش عندهم شهر والنهار وما تيكونش عندهم شهر والنهار في la carte nationale، فما كتقدرش تعرف يعني شنو غادي دير باش يعني تسجل في هاد ال site هذا. كيف ما كتشوفوا معايا، obligatoire انك دير هنايا الشهر والنهار. فراه واخا ديروا 1 1 ما غاديش يدوز، ربما وحدين اخرين غيديروا 1 1 1، يعني 1 يناير 1960، 1970، ولكن ما يخرج لهمش. ولكن ديروا الاخوان 30 6 بحال هكا وجرب. فهادشي اللي كاين، ديروا 30 6 1960 ولا 30 6، المهم العام ديالك كيف ما هو ودير 30. هنا تنديروا رقم الهاتف ديالنا، هنا تنديروا اش من يعني navigateur، اش من opérateur، عفوا، اتصالات، انوي ولا اورانج. وهنا تنديروا تاكيد رقم الهاتف، كتعاودوا تكتبوا هنا البريد الالكتروني، وهنا تنعاودوا يعني الايميل ديالك، وهنا كتعاودوا وكتكتب. راه كيف ما كتشوفوا معايا بواحد الطريقة اللي هي ساهله، كتكتب هنا هذا الرقم هذا وغادي يجيك واحد ال message في التليفون بهذا الشكل اللي تشوفوا معايا دابا. فكيف ما كتشوفوا معايا هنايا، كيجيكم الاخوان واحد ال message وتيعطيوك هنا المعلومات ديالك، السمية والكنية ديالك، وهنا الجيميل اللي دخلتي، النمره. فتيجيكم واحد ال message بحال هكا، كتكتبوا هنا واحد الرقم تيكون فيه ستة ديال، واحد ال message تيكون فيه ستة ديال الارقام، فكطابيو هنايا وكنكتبوا هذا الكود هذا، كنكتبوا هذا الكود اللي كتشوفوا معايا هنايا، تنكتبوه وتنديروا التاكيد بهذا الشكل هذا. من بعد ما تناخذوا الكود ديالنا، تنمشيو لولوج الحساب ma CNSS. فالاخوان، من بعد ما كتديروا تاكيد، راه كيجيكم واحد ال message فيه ال matricule ديالكم وال mot de passe. هذاك ال mot de passe اللي غيجيكم كتشدوه وكطابيو هنايا، يعني رمز الدخول داك ال matricule ديالكم، وهنا ال mot de passe اللي صيفطوا لكم في التليفون. وبهذه الطريقة كتكون خديتي ال matricule ديالك وقدرتي انك تدخل l'espace ديالك في ma CNSS وباش تتبع يعني المآل ديال الملفات الخاصة بالدواء والتعويضات الاجبارية عن المرض. فنتمنى ان هذا الفيديو هذا تكونوا استفدتوا منه، ولا كان عندكم شي تساؤل فما فيها باس، خليوه لي في les commentaires وغادي نجاوبكم عليهم ان شاء الله كاملين. السلام عليكم.